كما قلت لك، المدرب عطاني la chance وشبهني بغداد بونجاح اللي هو ثاني مهاجم كبير. نتمنى له كل التوفيق ان شاء الله. ان شاء الله كما قلت لك نكون à la hauteur باش نرجع الثقة تاع المدرب ان شاء الله.